خوت، هذا الفيديو هذا غيكون على حساب فيزا ديال مالطا. المهم اليوم غنتعرفوا ان شاء الله على فيزا ديال مالطا، واش كترفض الناس ولا كتقبل. في هذا الفيديو هذا غتخرج عارف كلشي ان شاء الله. ما تنساش الصلاة على الرسول صلى الله عليه وسلم، وواحد ال like، ما تخسر والو، خبط واحد ال like وشي commentaire زوين بحالك. المهم نبداو الفيديو ديالنا على بركة الله. بالنسبة للخوت مالطا، بالنسبة لمالطا الفيزا ديالها راه كاينه agences بزاف بزاف. الناس كيسولوني على حساب agence اللي كتعمل يعني rendez-vous ديال باش تدفع فيزا ديال مالطا. انا ملي دفعت الفيزا ديالها الخوت رفضوها. يعني انا نقول لكم شني الوثائق اللي عند هاد البنت هادي وشني جامعه، يعني شحال ال salaire ديالها وشحال ديال الفلوس في البنكه عندها وكشوفه ديال الحساب البنكي شحال عندها في الحساب ديال البنكه، ورفضوها. هنا باش غنقول لكم باللي مالطا راه كترفض بزاف، يعني كترفض واحد النسبة ديال الرفض بزاف. هاد البنت هادي بغات تولي تدفع على مرة ثانية ولا هادي، قالت لي صافي ما ندفعش، بدلات اما البرتغال ولا هادي. كما سمعتوا هاد ال audio هذا كتسول على فيزا ديال البرتغال ولا ليتوانيا، باغا تشبر المواعيد ديال ليتوانيا ولا البرتغال. المهم بالنسبة هي شحال ال salaire ديالها، ال salaire ديالها 4500 درهم، عندها ال salaire 4500 درهم. بالنسبة للخدمة اللي فيها راه مده طويلة وهي خدامه في هذه الخدمة هذه، ماشي يلاه دخلت لهاد الخدمة هذه ولا جديدة في هذه الخدمة ولا هذه، يعني طويلة المدة عندها وهي في هذه الخدمة هذه. وبالنسبة الوثائق ديالها كتقول كلشي عندها، يعني كلشي حقيقي، ما كايناش شي حاجة اللي مزوره ولا كما كيعملوا بزاف ديال الاشخاص، يعني كلشي حقيقي، ما كايناش شي حاجة اللي مزوره ولا هادي. والوثائق ديالها كلشي صحيح، ما كاينش الغلط ولا هادي، ما قالوش عندك غلط في ورقة ولا عندها غلط هنا، يعني رفضوها. الرفض ما بغاوش يقبلوا لا فيزا ديالها، ما كايناش شي حاجة باللي انت عندك غلط ولا عندك هادي ولا هادي ما كاملاش ولا هادي، الرفض فقط جاها الرفض وما بغاش تولي تعاود تدفع هاد مالطا. بالنسبة لخوص مالطا راه كترفض بزاف. شحال ديال الناس كيسولوني على agence ديالها، كاينه agence في طنجه، كاينه في كازا، كاينه في الرباط، كاينه بزاف ديال ال agences اللي كيشبروا ال rendez-vous كاينه موجودين، ولكن الخوص راهم كيرفضوا، غير غتخسر فلوسك وغتضيع فلوسك. المهم.